دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه، وهذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن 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 الاحوال. وشوفوا سبحان الله، من الصدف ديالكم كثروا عليا السفرات و les programmes هاد الايام. يعني الحاجة اللي انا مفرحاني، انا bien sûr كنت فرحانة انني كنسافر وجاوني هاد les programmes ديال السفر هكا مجموعين ونخرج نفوج ونبدل الجو، ولكن فرحانة اكثر لانني غنلقى الفرصة باش نصور لكم وباش نتلاقى معكم وباش نهضر معكم وباش ما نغبرش. الحمد لله ربي دار ليا هذا باش ما نغبرش. الحقيقة شكون عرف عاوتاني فاش يقدر تجوني عاود شي ظروف اخرى وما نصورش لكم وما نديبلاصاش مرة اخرى ولا هذا. المهم احنا راه كنتمشاو مع مشيئة الله ومع الاقدار ومع داكشي اللي مكتاب، وجات كيف ما هكا مرحبا بها والحمد لله. ومرحبا بكم نتوما معايا في هذا la vidéo هذا. اليوم كيف ما كتشوفوا غنبان لكم انني في واحد ال chambre ديال hôtel. Alors هاد المرة ال voyage كان في مراكش، و مراكش الغنية عن التعريف. يلا وصلنا، الحمد لله، يلا وصلنا لمراكش. تبارك الله سخون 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 سخون، يعني جينا مع هاد الموجه ديال الحراره، ولكن معليش، كاين ال piscine، كاين هذا، كاين des activités. المهم انا غادي نحاول نشارك معكم. حنا دابا يلاه وصلنا كيف ما قلت لكم، دخلنا l'hôtel، تغدينا ويلاه قبضنا ال chambre، يلاه دخلنا لل chambre، يلاه دخلنا دابا لل chambre ديالنا. انا غنصور لكم ال chambre، غزاله زوينه. مراكش الصراحة تيعجبك مراكش، les hôtels كيكونوا عندهم à la hauteur وكل شيء عندهم زوين، وال design ديالهم راكم عارفين، المدينة الحمراء مراكش النخيل راه كلشي تيكون عندهم زوين. Alors وهي الصراحة كل مدينة في المغرب وعندها حلاوتها. انا غادي نوريكم دابا ال chambre، غنشارك معكم ال chambre بعدا تشوفوها كيفاش دايره، وفي l'après-midi ان شاء الله نشارك معكم عاوتاني فين نخرجوا. غادي نديروا واحد الخريجه programmينا اننا نمشيو للسينما، نمشيو للميغاراما. والمهم انا غادي نشارك معكم كل شيء، de toute façon ما غنبخل عليكم بوالو، داكشي اللي كندوزو كنشاركو معكم. وكنفرح بزاف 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 لان شحال من وحده كتهضر معايا وكتقول لي وحق الله الا فاش كنتفرج الفيديوهات ديالك تنضحك، كنبقى الفيديو كله انا فرحانة وانا كنضحك وانا غادية معاك بحال مسافرة معاك، بحال خارجه معاك، بحال مفوجه معاك. الحمد لله، الحاجة اللي كتخرج من القلب كتوصل للقلب. انا داكشي كنشاركو معكم على طبيعته، داكشي اللي كاين كنشاركو معكم، داكشي اللي درت كنوريه لكم، وهذا الشيء اللي كاين. المهم نضرب بكم دويره هكا في la chambre ونوريكم la vue ديالها كيفاش دايرة ونكملوا ان شاء الله. La chambre هكا غزاله، كاين هادي séparation دايرينها، هادي séparation عجبتني، هاد séparation هكا بالعود، فيها les placards، وهنايا coin café الا بغيتي ديري شي قهيوه ولا شي حاجه. ومهم voilà بحال هكا. وهاد séparation séparات ما بين sanitaire، douche و les toilettes وهذا، وما بين les lits و TV وهاد الكليسه هادي هنايا. Voilà شفتوا هاد la séparation هادي، هذا الظهر ديالها، الظهر ديالها دايرين فيها هكا هاد الكليسه زوينة. وهكا نوريكم دابا la vue، la vue تبارك الله زوينه. نحيدو ال rideau، اوبا. جلسه هنايا في ال balcon، et voilà ها هي la vue غزاله تبارك الله. l'hôtel غزال كبير ما شاء الله. الصراحة الوقيته هي ديال ال piscine، الشميشه تبارك الله. Voilà شو الماء تبارك الله كي تيبان هكا تيشهي، تيبان غزال. المهم صافي انا شاركت معكم دابا ال chambre ديالي اللي جالسة فيها. نمشي دابا ن reposer شوية، نبدل حوايجي. الطريق تبارك الله كان الحرارة، عرقنا في الطريق، الشميشه تبارك الله عاطيه. Donc نمشي دابا تاني ندوش، نبدلو حويجاتنا، وفاش نخرج ان شاء الله نشارك معكم الخريجه. المهم دخلنا الجرة، اوف قالت لك عنبوره والو، بغيت نمشي لل piscine. قلت لها راه مامي راه ما عندناش الوقت خصنا نخرجوا. قالت لي لا والو بغيت ال piscine. عرفتي جيت كنهج مع نزلت كنجري. باش نمشيو، مشي عندنا الحال. Alors كي قلت لكم حتى الهضرة ما كتقدر تهضر. المهم هبطتها، دوشنا. عندك ماما يكون الماء، سيري بشويه، ال gazon يكون فيه الماء. المهم دوشنا وطلعنا، يا ربي درنا ال piscine وعاد طلعنا دوشنا، عاد بدلنا وعاد خارجين تنجريو. يلا المهم ان شاء الله فاش نوصل غادي نشارك معاكم. ايوا حنايا خدينا البوب كورن، المساند الرسمي للسينما. عرفتي علاش قبيلة كنت تنجري وتنقول لكم رانا تنجري، لحقيتاش الفيلم غادي يبدا مع 5، وداك الساعة على 4:45 باقية في l'hôtel، داكشي باش تنجري وغادي يمشي عليا الحال. Donc voilà. المهم دخلت تفرجت في الفيلم ديالي. انا تفرجت في فيلم مغربي وصراحة عنبر ما عجبهاش الحال، قالت لك لا انا ما بغيتش وهادي وهادي وهادي. ايوا صافي قلت لها خلي حتى نسالي انا. المهم ساليت الفيلم ديالنا المغربي، تفرجت معايا فيه وخرجنا ودخلتها دابا تفرج في un film ديال les enfants ديال سبايدر مان، هو اللي كاين ديال سبايدر مان، دخلت تفرج فيه. انا يلا دخلتها انستاليتها حطيتها وخرجت ناخذ غير الماء وغادي نرجع عندها. المهم خاطر شوية ليا والخاطر ليها، تفرجات معايا وقلت لها ندير لها خاطرها. شفت لها حتى هي الفيلم الاخر حتى هي تفرج فيه. ايوا صافي باش ما يبقاش فيها الحال، باش comme ça كون كلشي على خاطر، انا على خاطري وهي على خاطرها. ايوا هادشي اللي كاين. دخل نجلس معاها تفرجت هي في الفيلم ديالها ديال الوليدات، وعاد داك الساعة نخرجوا ان شاء الله. ايوا سالينا الافلام وجينا للمول. الله يستر اللي فيه شي بليه راه فيه ما عمرها تحيد منه. ايوا قلت لعنبوره اجي ندورو شي شوية في المول، باتنا شي حاجة. الصيف هذا عاوتاني كاين الجديد، كاين ما يتشاف. ايوا نضربو دويره وداك الساعة نمشيو. خلاص راه المزار هذا هنايا، المزار راه juste en face الميغاراما، يعني ما كاينش بيناتهم بزاف. خرجنا directement جينا لهنا. اشنو مامي كلشي بغاتو. ايوا صافي مامي، فينا هما les jouets؟ تمشيو l'hôtel تهبطي لل parc تلعبي حتى يسكت قلبك، ما غاديش نبقى مقابلك هنا واقفة عليك. ايوا المهم ماما ماما اجي نشوفو هنايا هادو ونمشيو. اجي. ايوا المهم انا رجعت نبدل عليكم عاوتاني. غادي تشوفوني هاد المرة والله الا شي 3 لبسات اللي لبست لحقيتاش تبارك الله، tellement الحرارة والحال سخون. صافي حوايجك تتلبسيهم غير ساعة ساعتين كتمشي بيهم صافي كتعرقي. Surtout انا بحال هكا دابا مزروبه كنمشي، مشيت بالزربه هكا بالزربه، جري جري جري. المول بقينا تندورو، راكم عارفين المول دور قيس هادي ودير هادي، غير ديك حط لبس حط لبس باش تاسيي صافي كتكرهك والله العظيم وكتعدفي راسك في هذا الحال سخون. دخلنا عاود بالجرا ثاني l'hôtel بالزربه بالزربه. صافي قلت لعنبوره غادي نبدلو علينا حوايجنا عاد نهبطك ال parc، لان بقات كتبكي عليا قالت لي بغيت نهبط نلعب في ال parc. انا كتشوفوا هبطتها هكا ال parc de jeux تلعب فيه شي شوية. ايوا قلت ليها بلاتي نبدلو، حافي حيدت عليا دوك الحوايج كنحس براسي ما مرتاحاش فيهم، حيدت عليا ارتاحيت. دابا الحمد لله غنتسناها تلعب شي شوية. دابا راها كتبالونسي تلعب شوية وعاد داك الساعة ان شاء الله نمشيو نتعشاو. واخا حبيبه انا جاية، بدا كتقلبيها ال balance دوك عاودي دفعيني البالونسي بيا. ايوا هادشي اللي كاين. ودابا الحمد لله راه بدا تيغرب الحال، يعني بدا تيبرد شوية الحال. Donc صافي ça va مزيان. دابا غتلعب عنبوره ونطلعوا ان شاء الله ال resto باش نتعشاو. وداك الساعة غادي نبقى هكا مرتاحة ما عنديش مشكل. دابا الشميشه مشات، الا كانت شي animation هكا في l'hôtel نحضروا ليها، نضحكوا شي شوية نفوجوا شوية. Sinon راه غادي نجلسوا بالليل حدا ال piscine، تاخذ هكا شي كوكتيل ولا شي حاجة بحال هكا وتجلس حدا ال piscine. بعدا المهم في العشية راه تيكون بارد الحال، راه زوينة ماشي بحال في وسط النهار كانت شوية الحرارة. ايوا هذا هادشي اللي كاين. دابا نمشيو ان شاء الله نبالونسيو عنبوره ما نساوهاش باش ما تفضحنيش بالغوات، وابخي نطلعوا نتعشاو ان شاء الله. على هاد الصوت ديال السقيل. غادي نهي لكم الفيديو. لحقيت صافي، انا عييت ديال بصح. تعشينا الحمد لله، صورت لكم هكا شوية شويه. البوفي راكم شفتوا تبارك الله، ها les buffets ديال les hôtels في مراكش راه تبارك الله تيكونوا ديما variés و riches، وكاين تبارك الله فاش تختار. المهم دوزنا العشاء ديالنا، après كانت واحد une petite animation، جلسنا شي شويه، سمعنا شوية la musique وهادي، وشربنا شي حاجة هكا et voilà. والى هنا تنتهي سهرتنا. عييت، طلعت la chambre باش نعس، جيت وقفت شوية هنايا في البالكون. شوفوا سقيل، الجو مباردش، باقي شوية الحال سخون، ولكن bien sûr ماشي بحال الصباح. voilà، غادي ندخل ان شاء الله نعس في حالاتي حتى الصباح، ويكون لينا لقاء جديد ونشوفوا activité جديدة ونديروا شي فيديو جديد ان شاء الله. الا كانت شي حاجة راه ما غاديش نبخل عليكم، غادي نشاركها معكم. غادي نهي لكم فيديو هنايا ونقول لكم تصبحوا على خير، وما تنساوش ديما تهلاو في راسكم.